يا رب العالي. والله العظيم، والله جي تي اورون، والله العظيم الناس مجمعين في لي بلاصات، في بلعباس في لاماكطا الناس مجمعين وشيبانيات. يا ميمتي، يا ميمتي، انتي تطفر فيك الاولى، انتي تطفر فيك ميمتي الاولى، انتي تطفر فيك ميمتي الاولى كبار وكاع. زعما هذا مرض، ماشي كذب، ماشي كذب تاع لا وراهم دايرينها بوليتيك وراهم كذا وكاع. سي نطلعك عمر معايا دوك، نطلعك ستيفن، نطلعك معايا. دونك سي با، ماشي لعبه، ماشي لعبه، والله ما لعبه. شفتوا هذوك لي فيديو تاع الناس اللي ماتوا لهم فاميلتهم وكاع، الحراره تاع الموت كي دايره. هم يطيلون في عمر الفيروس قصدا، وذلك ما اكده انا قرارات الاتجاه اليوم اخي عبد القادر. المشكل انهم فاشلون وجههم صحيحه. نو خويا، لا جو بونس با، اي ما باش يديروها اكسبري، جو بونس با، جو بونس با باش زعما يزيدوا باش يقتلوا الشعب وكاع. ما نظنش عبد الغني، جو بونس با، جو بونس با، ما نفهموش معاهم سياسيين وكاع، بصح ما يليقش نهبلوا ونقولوا باللي لا راهم دايرينها اكسبري ولا لا. لا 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 سيتوياسيون هربت لهم من يديهم، ماشي يديروها بالعاني. مي زعما الشعب زعما ساهله خي، هاد الفيروس تروح له زعما ساهله خي، سي تري سام. دير بافات، دير بافات خي. راني نشوف كاين الناس ما شاء الله خي يقول لك زوج خي. قبيله كنت في لا فارماسي خي دخل بالزوج والناس تنظم اوتوماتيك. قال واحد قاعد خي نورمال وقعدنا شابين وكاع هنا في قنبيطه خي زعما بيان. ماشي في كارتي في لوس انجلوس، غير في قنبيطه خي هنايا منظمين. لا فارماسي منظمه، دو فارماسي منظمين خي، مولكوشه خي منظمهم. ما قال خي بالزوج خلوا لي سباس اما غير ودير بافات خي، دير بافات، دير بافات زعما ماشي عيب، ماشي عيب، ماشي عيب. دونك جو فولي بارلي دو سا اي جو فولي بارلي دان بروبليم تري امبورطون، وهذا سي كريمينال. لي بورتور دو فيروس، لي بورتور دو فيروس اللي راه فيهم المرض وعلى بالهم وراهم يخرجوا برا، هادو قتالين، هادو نتوما معدودين قتل العمدي. هادو نورمالمون يفتونا فيها باسكو انت راك مريض وعلى بالك بلي راك مريض وتي تو بروتيج با، وتروح للحفلات وتروح للبحر وتروح للتجمعات تروح للمارشي وتعدي عباد الله وعلى بالك انت كريمينال، انت قتال، انت قتال. دونك هادو جو سي با يفو كريي اون بريغاد ولا وين الناس يشتكوا. انا ماذا بيا الناس اللي يعرفوهم يعرفوا بلي هذا فيه الكوفيد وراه يخرج يروحوا يشتكوا به، يروحوا يشتكوا به. بصح الا يكون كاين الا يكون كاين سويفي الا غيتعاقب ماشي يشتكوا به مع الناس تربح العيب باطل. دونك خاوتنا لا سيتوياسيون اي الارمونت، والله لا الي الارمونت، والله لا رانا نهضروا مع الطبه، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم ما راني نجيب الكلام من راسي، والله لا راني نهضر مع لي ميدسان، راني نهضر مع دي ميدسان لا رانا نتبعوا الاسين نتبعوا ونشوفوا واش راه كاين وكاع. والله يا في وهران لا سيتوياسيون اي تري غراف، والله سي با لا ريغولاد. اليوم في بلعباس حلوا ان تروازيام سيرفيس، غادي يحلوا ان تروازيام سيرفيس. دونك سي با ماشي لعب، ماشي لعب. خوتنا في المغرب جيسبر تكونوا غايه، جيسبر تكونوا غايه ان شاء الله. ربي يعافيكم، سمحوا لي ما هضرتش عليكم اليوم، رانا نهضروا على جيسبر تكونوا بيان. اي دونك فات اتونسيون، فات اتونسيون، فات اتونسيون. اللي يكون يعرف واحد بلي راه فيه لي سيمبتوم اللي عندهم الوسع ربي فاتح عليهم، عندهم الوسع يقعدوا في الدار خي، يقعد في الدار. Je me souviens, il y avait un vieux ici en France, il était contaminé, il voulait rentrer chez lui par peur de contaminer sa femme, il est rentré à l'hôtel. Voilà, هادو هما. Voilà, normalement, يشكو الناس même pour les mariages aussi. Ouais, mariage الرب العالي، mariage خي دروك خي بيتهبلونا خي. اما 3 موا خي، 6 موا خي بيتزوج، باغي تزوج ما ديرش حفله، تعرف مرتك ديها سلام عليكم 2 شهود خي، دي 2 شهود دوك دراهم روحوا بدوهم، الناس راهم محتاجين، الناس راهم محتاجين خي. كاين الناس ماش تخدم دوك اللي ديرها كباش وكاع، روح خي روح صدقهم، الناس راهي تخدم، الناس ماش تخدم، الناس ماش لاقيش تاكل. جنازه خي تاني جنازه الناس غادير كراسه وكاع، ما ديروش خي. طعام روح مده للناس، ما تديرش طعام تجي الناس تاكل بمغرف واحد كونطاميني بعد مغرف يدوروها كاع، ما ديزانفيكتا ما والو. دونك خلونا خي، هذا ميت مات لكم واحد الله على بالي،
وسي تري ديفيسيل، والحراره تاع الموت راها فايته على كل واحد، نعرفوها تري تري بيان. مي هذا ظرف استثنائي وتنويها صدقه، ماشي تزيد الاثم على السيد اللي مات. دونك فوالا، جو فولي بارلي دو هاد لي بوين، هاد لي بوين. اي درك ما تدخلوهاش في راسكم. الشعب هذا يقول لك لا خي وانا كونتر الدوله وهادو راهم كونتر الحراك. خي ما تقولولناش هاد الشكل، حمبوكم حمبوكم، باسكو هذا جهل، هذا جهل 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 خي جهل. Donc, il faut prendre l'exemple de la Tunisie. Je vis ici et crois, moi, c'est le peuple qui a gagné contre le virus. Oui. Non, il n'y a pas que le peuple خطير. Il n'y a pas que le peuple. كانوا معنا توانسه خاوتنا وبزاف توانسه، والحمد لله بزاف عندي توانسه معايا يتبعوني sur Instagram اوسي، وخاوتنا كاع اللي يتخدموا معنا كاع التوانسه. تونس non. L'État a pris la décision de faire un confinement général. ما كاينش اللعب، ماشي بارسيال. بداو بارسيال بعد كونفينمون جينيرال وكملوه، والبوليس يدور وتما سون بيتي. ما كانش اللعب، ما كانش اللعب. دونك يافي دي ميزور، ما كانش اللعب زيار. جو كومبرون بلي ايسي سي ديفيسيل، بلاد كبيره. جو كومبرون تو سا. جو كومبرون بلي الناس اللي قلعت تخدم. جو كومبرون بلي كاين ضيق. جو كومبرون تو سا. رانا فاهمين، رانا ساكنين في البلاد، نعرفوا زعما بلي سي با تري ايفيدون. مي دوك الشعب زعما ياك حنا كنا نقولوا بلي حنا شعب المعجزات، وحنا درنا الحراك، وحنا السلميه، وحنا الحضاريه. زعما ورانا حنا هذاك الشعب اللي كنا ننقوا نرفدوا لا بوبال وننقوا ونتمشوا بلي بوبال. هذاك حنا، هذاك الشعب اللي كنا في 22 فيفري، هذاك حنا ماشي شعب مسلف. اي خي غير زيدوها، سيناها عام، زيدوها غير 3 موا خي. عاودوا اكتيفوا لنا هذيك السلميه، عاودوا اكتيفوها لنا خي. اي اكتيفوها لنا، اكتيفونا تاع منا وسلميه ونقيين ونتمشوا بالبافات وكاع. اون كونغ ما داروش كونفينمون، اون كونغ فلاشين ما داروش كونفينمون، ما داروش كونفينمون كاع، ما داروش كونفينمون. من اللي بدا الكوفيد فيها 7 مليون دابيتون، جو بونس ميم با 20 ولا 30 كا. زيد كاين ان دوكيومونتير دايرها ان فرونسي، راح بصح ما كانش واحد ما يدورش بلا بافات. ما كانش واحد يدور بالكاميرا، وواحد ما كانش بلا بافات. ماشي بافات تاع هنايا تاع اللحيه اللي ديرها هنايا ولا ديرها هنا في ودنا، ماشي هذه بافات دايرها خي. بافات. دونك سي انو خي.